سعادتك، والآن تطلبين مني أن أذهب. ماذا تظنينني آكو؟ أنا آسفة جدا أمي. هنا منزل أوساتو. آكو، كيف حالك؟ أمي، هل تستطيعين الحضور لمساعدتي غدا؟ فلدي عمل كثير. حماتك ستساعدك. أنا لا أريد الخروج في هذا الجو الحار، كما أنني لا أريد إزعاجكم في منزلكم. اطلبي منها بلطف أن تساعدك. لكنها ستذهب إلى اجتماع نادي الشعر الياباني غدا. لكن غدا هو يوم عيد ميلاد تارو الأول، أليس كذلك؟ أجل، لكن لدى حماتي عدة اجتماعات غدا، لذلك أرجو أن تأتي لتساعديني. ستغادر المنزل في 10 تماما. سأنتظرك أمي، مع السلامة. انتظري آكو، دائما هكذا. غدا سيبلغ تارو 1 سنة. سأكون منزعجة جدا. اجتماع الغد، فلن أستطيع مساعدة آكو في البيت. أفهم هذا، فما يسعدك هو الاحتفال بعيد ميلاد حفيدك. دائما يقولون الحفيد أغلى من الابن، صحيح؟ أجل. تبدين شابة سيدة ساكاموتو، لا أحد يتصور أن لديك حفيد. شكرا على المجاملة. آكو، لقد عدت. آكو. ذهبت للتسوق من أجل حفلة الغد. آكو، حسنا، سأساعدها في إعداد كل شيء من أجل الغد. ما هذا؟ مع أنها مشغولة جدا، كان عليها ترتيب هذه الغرفة. سأرتب أنا هذا. مذكرة تنشئة الطفل. مذكرة آكو، الأم الجيدة تعتني بهذه الأمور. لابد أنها كتبت عما عانته مع تارو خلال هذه السنة من قلق وخوف وسعادة وتعب. من الحكمة تدوين كل شيء. أمي؟ متى عدت أمي؟ لقد عدت الآن. كان عليك ترتيب الغرفة قبل ذهابك إلى السوق آكو. سأفعل هذا أمي. هل قرأت مفكرتي؟ إنها خاصة جدا. أنا آسفة، قرأت القليل فقط. لكنني لا أحب أن يقرأ أحد مفكرتي. ولكنك لم تكتبي أكثر من صفحتين. هذا صحيح. جون، أين أنت حتى الآن؟ ألا تذكر أن عيد ميلاد تارو غدا؟ هيا أكو، يكفي أرجوك، ما زلت أعمل. لماذا ألم ينتهي دوامك الآن؟ كنت أنجز عمل الغد حتى أستطيع العودة مبكرا إلى المنزل غدا من أجل عيد ميلاد تارو. بقي القليل فقط، لن أتأخر. حقا؟ آسفة لإزعاجك جون. سأنتظرك على العشاء. باي. إلى اللقاء. سأعود مبكرا. يا جيران، قادمة. عيد ميلاد سعيد لتارو سيدة ساكاموتو، نرجو له السعادة الدائمة. كلكم تذكرتم هذا؟ نعم سيدتي. تفضلي، هذه إنها من متجري. شكرا لك. وهذه المناشف مني أنا. وكعكة الرز التي طلبتها جاهزة حسب الطلب. كاكا؟ أنا التي طلبتها. كيف حال جيراننا الأعزاء؟ نحن بخير سيدة ساكاموتو، شكرا على لطفك. آكو؟ نعم. الكعكة لطفل بعمر 1 سنة، قدميها في عيد ميلاده. حسنا أمي، هل أنت سعيد تارو؟ تارو، سنحتفل بك اليوم. هيا سألبسك. ما رأيك بهذا؟ سأمسح أنفك. هيا. لا تهرب تارو. تارو، هيا، ألا تريد أن تلبس؟ أمي، ظننت أنك خرجت من أجل الاجتماع. لن أخرج اليوم. لماذا غيرت رأيها؟ قررت ألا أدعك تعملين وحدك اليوم آكو. أستطيع العمل وحدي.
تعال تارو. لكنني أريد فعل شيء من أجل تارو. سأتدبر الأمر وحدي، لذلك أرجوك اذهبي إلى الاجتماع، هيا ستتأخرين. الساعة تجاوزت 10، ستأتي الآن يا إلهي. ماذا أفعل؟ ستصل أمي الآن. آكو، نعم أمي. سأزور الجيران لأقدم لهم الهدايا من احتفال عيد ميلاد تارو. الجو حار جدا، لكنني لا أستطيع رفض مساعدة آكو. جيد أنها لم ترني، أخشى أن تنزعج من قدومي دون موعد. أعتقد أن ابنتي آكو الغبية لم تعمل حسابا لهذا. مرحبا تارو، كيف حالك حبيبي؟ آكو، كادت حماتك أن تراني، أنت لم تخبريها بقدومي أليس كذلك؟ الحقيقة ماذا تفعلين آكو؟ أمي أنا آسفة، لكن عليك العودة للمنزل شكرا لقدومك. لقد طلبت مني أن آتي لمساعدتك، والآن تطلبين مني أن أذهب. ماذا تظنينني آكو؟ أنا آسفة جدا أمي. يجب أن أوبخها تارو، أنت غبية آكو. أرجوك تعالي مساء مع أبي، وأرجوك لا تتأخري، أنا آسفة. لقد عدت. أهلا بك. تبدو لذيذة، سأتذوقها. لا ليس الآن. جانشان أرجوك اعتني بتارو بدل أمي، فهي متعبة. حسنا سأفعل. تارو رسام ماهر. جونيتشي، إذا لم تمنعه ستصبح عادة لديه. لندعه يفعل ما يريد، فاليوم يوم مميز، أليس كذلك تارو؟ أرجوك أرني ابتسامتك ثانية. شكرا على دعوتكم لنا سيدة ساكاموتو، أنت في غاية اللطف واللباقة. شكرا على هديتك، أتعبت نفسك سيد أوساتو. لا أبدا. هل أنت سعيد تارو؟ مرحبا، ما رأيكم أن نبدأ؟ أجل، لنبدأ. تارو عليك أن تنفخ هكذا. تارو، عيد ميلاد سعيد يا حبيبي. مبروك. تارو. تارو. كل شيء اليوم طعمه مميز. نعم هذا صحيح أبي. هذه هدية صغيرة لتارو. كعكة الرز هي الهدية التقليدية في اليابان للطفل عندما يبلغ من العمر 1 سنة، والتقليد أن يحملها بنفسه. الحقيقة أبي، والدة جانشان أحضرت له واحدة. لا بأس أبدا إذا حمل كعكتي رز بدل كعكة واحدة. صحيح. هذا صحيح، سأحضر الكعكة الثانية. أمي أرجوك انتبهي لتارو. حسنا. سيدة أوساتو، أمي تكاد تبكي من شدة العاطفة. قدماي تؤلمانني. حقا؟ لا بأس لا بأس، ارتاحي كما تريدين. هون ابنكم. انتبهي أمي. احملها تارو. اصمت تارو. اصمت تارو. احملها يا حبيبي، احملها. هيا بطل. سنحتفظ بهذه كذكرى عن اليوم. سنريه إياها بعد أن يكبر ليعرف مدى شقاوته في صغره. أمي آسفة بشأن اليوم. لا بأس حبيبتي، لقد نسيت الأمر كله تماما. انظري آكو، لقد نام تارو. لقد تعب اليوم. انظروا ماذا فعل تارو. هذا رائع.
سيكون شخصا مهما. بصمات يديه على الورق تقول هذا. أرجوك تفضل العصير سيد أوساتو. شكرا لك.